سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. روي في الصحيحين واللفظ للبخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، وجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا شباب الأمة وضيوفنا الأفاضلة والمستمعين الكرام وعلماءنا المبجلة الذين ورثوا من تراث النبوة والإمامة والخلافة، موعدنا اليوم إن شاء الله مع هذا الحديث النبوي الكريم، والذي مثل فيه النبي صلى الله عليه وسلم هذا الموكب الكريم، موكب الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وتعاقب إرسالهم إلى الناس في البيت الذي أسست قواعده ورفع بنيانه، وقد اعتنى صاحبه عناية شديدة بعمارته وتزيينه حتى بلغ الغاية في الحسن والجمال، وأنه لم يبقى من المبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة. وشبه النبي صلى الله عليه وسلم نفسه وما بعث به من الرسالة الخاتمة بهذا الحجر الذي اكتمل به هذا البنيان. فبمبعثه عليه الصلاة والسلام ختمت الرسالات وتمت الشرائع وقامت الحجة على العباد، وجمع الله عز وجل في هذه الشريعة ما تفرق في الشرائع السابقة من الخير والهدى، وجاءت بجميع مصالح العباد الدنيوية والأخروية منظمة لنواحي حياتهم المختلفة، مغنية لهم عن ما سواها في جميع شؤونهم. ولو طال بهم الأمد واختلفت الأحوال والظروف، حضارة وثقافة وقوة وضعفة، أيها الأحبة الكرام، فمحمد صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء، وبالأولى خاتم المرسلين. فلقد ختم الله تعالى به النبوة فطبع عليها ولا تفتح لأحد بعده إلى قيام الساعة، وختم به النبوة صلى الله عليه وسلم لأنه شرع له من الشرائع ما ينطبق على مصالح الناس في كل زمان وكل مكان، لأن القرآن ما ترك أما من أمهات المصالح إلا جلاها، ولا مكرمة من أصول الفضائل إلا أحياها، فتمت الرسالات برسالته إلى الناس أجمعين. قال العلامة ابن كثير رحمه الله تعالى: فقد أخبر الله تبارك وتعالى في كتابه ورسوله في سنة المتواترة عنه أنه لا نبي بعده، ليعلموا أن كل من ادعى هذا بعده فهو كذاب دجال ضال مضل، كما بين رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبوة انقطعت بنبوة الخاتمة،
فأنه لم يبقى من المبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة. وفي الصحيحين واللفظ لمسلم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر، فقال: أيها الناس، إنه لم يبقى من المبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة. وفي سنن ابن ماجه عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا سيد ولد آدم ولا فخر، وأنا أول من تنشق الأرض عنه يوم القيامة فلا فخر، وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر، ولواء الحمد بيدي يوم القيامة فلا فخر. فالمسلم يجب أن يكون معتقدا اعتقادا جازما بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء، وإن علم الإيمان بختم النبوة بمحمد صلى الله عليه وسلم، فهذا جزم بأن صاحب هذا الاعتقاد كافر وليس بمسلم على الإطلاق. فالإيمان بختم النبوة من المسلمات ومن الأمور المعروفة في الدين بالضرورة. وقد ادعى رجل في عصر الإمام الأعظم أبي حنيفة النبوة، وقال أنه عنده دليل على صحة النبوة. وقال الإمام الأعظم رحمه الله تعالى: من طلب منه الدليل فهو كفر، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح أنه لا نبي بعدي. وأخيرا يا إخوة الإسلام، ومن الفوائد الكثيرة المتعددة والتي يمكن أن نستنبطها من خلال قراءتنا لهذا الحديث، وإلى هنا نكتفي سائلين الله عز وجل من صميم قلوبنا أن ينصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم اقتل الكفرة والمشركين والمبتدعين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فاشغله بنفسه، واجعل تدميره في تدبيره، وأرنا فيه يوما كيوم عاد وثمود. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم اجمع شملنا ووحد كلمتنا ولم شعثنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. آمين. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.